Alors فاش عيطنا l'éco-stateur جا ديالي هو الاول، قال لي تسنى تنا، قال لي تسنى تيجي ديالي الاخر، alors que même راه c'est la même chose، كي ديالي كي ديالو راه بجوجهم كيقولك اللي كاين. جا ال constateur ديالو l'expert، بدا كيقول لهم، اش كيقول لهم؟ كيقول لهم راه انا غادي في طريقي وهو جا عندي، وراه باين الخط changement. كيقول لهم لا راه هو اللي جا عندي وضربني. جبت الفيديو شافوها، كل اللي عرفتي كيشوفوها كيهز يديك كيقول واش نقول لك اخويا، زعما راه باينة ما عندي ما نقول ولا ندير صافي. كيمشيو يدويو معاه كيقول لهم لا والو، هو اللي fautif، هو اللي هادي، هو اللي المهم صافي. فاش شاف راسو ما كاين والو جاو قالوا لي خويا هذا راه ما غيقيدش معاك، وراه ما البديه حنا عرفنا مول الطاكسي ما يقيدش معاك، شوف شنو غادي دير معاه. قلت له البوليس، انا قلتها ليه بعدا، قلت له شوف الطوموبيلات غيبقاو هنا تيجيو البوليس، الا حولتي ولا مشيتي شي بلاصة راه تحسب الفرار. اول حاجة ديت الدراري للدار ورجعت صافي، جلست بحال هكا شاد السوق هكا وواقف ليه مخبي ما عادش كتسناني نمشي. شوية جات شي تكون دازت عليه شي ساعتين ونص، والبوليس عيطنا لهم باقي ما جاوش صافي. حتى طاب هو يجي عندي بدا يرغب ويزاوج. لا نعيط لهم غيجيو، عندي 3 السوايع بحال هكا كيجيو، راه فايته طاريه عليا. ايوا كون قيدتي انا كون جيتي عندي والله ما نقيد معاك. لا ما عندي ما نجي عندك، اسمح لي اخويا. شوف شي يكون كان شي واحد ما عندوش كاميرا كون غفلتي عليه. والله ما نغفل عليه. لا اسمح لي، القضية ما بقاتش فيها المسامحة، كانت قبايله. اللهم امين. ما نجيش عندك، علاش نجي عندك؟ شكون fautif، انا ولا انت؟ الله يصلح لك البنيات، الله يصلح لك. لا اسمح لي اخويا، اسمح لي، ضيعتي لي الوقت، ضيعتي لي الجهد، لا ضيعتي لي الوقت، الدراري بقاو هنا فيهم 2 ساعات المكانة. لا اسمح لي اخويا، اسمح لي، باين انت fautif، باين انت fautif، باين انت fautif. لا تسمع، تبوش لي راسي، شوف شوف، تبوش لي راسي. لا لا باين انت fautif. صافي صافي، ولا اسمح لي، انا كنعترف. اسمح لي، انا المشكل ما عنديش. الله يصلحك. ولا الله يصلحك. لا عرفتي راه شنو دابا انا لا واسمح لي، شنو غندويو، انا غنسمح لك ولكن غندويو. دابا كون كان واحد ما عندوش كاميرا كنتي غتصيدو. والله تنسمح لي انا، والله العظيم الا كنضل كنتي غتصيدو. والله حتى كنضل. شتي ديك الزجاجة اللي مهرسه كدير 40 فرنك، ضربني مول الكروسه وسمحت لي وحق من بعد. وكون هبطتي قلت لي اسمح لي تم ما غنهبطش. والله العظيم كنت ماشي انا نقولها، انا غادي في طريقي، انا درت والو باش نقول لك اسمح لي. انا غلط، راه ما درت والو. قلت دابا مول الطاكسي ما عرفتش القانون. والله العظيم الغلط وقع. دابا اسمع، سؤال واحد والله تمشي بحال جوج حوايج، اما مول الطاكسي ما عرفتش القانون، اما مول الطاكسي وباغي تستغل هاد الثغرات. ديالي والله ما خدام عند شي واحد، والله ما تنبغي لك. الله يسهل عليك. نديك l'assurance غدا، نديك l'assurance، قول لي ما السيد واش كيجي كيتبوط عليك l'assurance ولا لا. ها هما ها نديك l'assurance. هي تخيل معايا كان شي واحد طرا لي مشاكل، طرا لي شي dégâts اكثر من انا. دابا دابا تسنى دابا وكيحشوم راه فوز بالظلم. انا بلاتي ضاربني. واش بغيتي تثق بيا؟ واش بغيتي تثق بيا؟ مشي معايا l'assurance، قول لي ما السيد نخرج هنا وقول لي موري هاد ال matricule شحال من constat كيجيب لكم، يقول لك zéro. كنضل كنسمع شي دوك كلشي داك الضرب، وحق لي الحق على كلشي سماحة، والله العظيم الا كلشي سماحة. راه كنسمح ولكن باش كيطلبوا الناس السماحة ماشي واحد داير لها. طلبتك دابا، طلبتك وكندير الوليد الحمام، سير المسامحة. شوف راه من الله ما تبقاش هذيك تخرج عينك على والو، راك عارف راسك انت fautif، عارف راسك انت جيتي. هذيك بزاف مازال غنمشي على طول الحي. مسامحة، وكون قلت اسمح لي غنمشي بحالي ما غنهبطش. مسامحة، غلطنا في بعضياتنا، الله يجزيك. الله يسهل. انا نعيط لهم باش نقول لهم بلا ما يجيو. صافي، قول لي بلا ما يجيو، قول لي راه تسامحنا انا والسيد، صافي، قول لي راه مشى بحالته صافي. والله الا اسمح لي بزاف، والله الا اسمح لي. انا مسامح ليك وما كاينش مشكل. دابا صافي نعيط لهم باش هما ما يديرونجاوش يتمو جايين. قول لي ودي صافي مشيت انا عندي شي فوضى. صافي سير، الله يسر لك. صافي، السلام عليكم خويا. الله عيطت عاوتاني المهم واحد الساعة باش عيطت على واحد l'accident de taxi، راه مول الطاكسي جا طلب السماحه، بغيت ن annuler باش بلا ما déranger الشرطة. الله يرحم الوالدين. كنت درت accident انا واحد مول الطاكسي هاد واحد الساعة المكانة باش عيطت للشرطة باش يديروا constat، حيت ما كناش فاهمين، ومول الطاكسي طلب السماحة وصافي تفاهمنا، ما بقيناش محتاجين ال constateur. الا كنتي ت annuler ها باش ما يديرونجاوش. سمحوا لينا على الازعاج، الله يعاونكم. الله يجزيك بخير. كاينش مشكل اخويا. الله يحفظك. كاينش مشكل ان شاء الله. المرات راه غتسمح ليا تحل المشكل وحسن المعاملة. المشكل فين كاين؟ المشكل كاين في جوج حوايج، الجهل وتخرج العينين. كان غير الجهل بوحدو والواحد يطلب السماحة ولا يقول لك ما عارفش تميك، الا ما كانت شي dégâts كبيرة bien évidemment. Sinon واحد داير de la faute، انت كتحس براسك تحقرتي ولا تظلمتي، ما غاديش تسامح واخا يكون شي حاجة ما فيها والو، تولي باغي طالب الحق ديالك. ما يتمكنش، انا ما درت والو، غادي في طريقي جا واحد يضربني وبدا يقول لي لا انت fautif، تسمح لي ما يقولهاش ليا. هذاك constateur قال لي فاش شافو، قال لي مول الطاكسي ما يبغيش يقيد معاه، قال لي غادي بغى يخليك كتسنى تتعيا وتمشي. هو في الاول كيصحابو راه هو اللي ماشي fautif وجالس يتصور، وهادي ما دواش معايا، ما قال لي حتى شي كلمه، عيط constateur direct، انا عيط constateur، انا ما قلت له حتى شي كلمة حيت عارفهم. دابا فاش طلع معاه القالب عاد ما اش نقول لكم، الله يهدي ما خلق، الله يهدي ما خلق، الله يهدي ما خلق.